اللهم اهدنا بفضلك فيمن هدين، وعافنا فيمن عافين، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، وعلى طاعتك أعنا، ومن بركاتك لا تحرمنا، ومن شرور خلقك سلمنا، وإلى غيرك لا تكلنا. اللهم فك كرب المكروبين، وفك أسر المأسورين، وخفف عن المعذبين، واقض حوائج السائلين. اللهم ارحم موتانا، واشف مرضانا، واهلك أعدانا، وأنت على كل من آذانا، واجعل الجنة مأوانا، ولا تخيب بفضلك رجانا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم وأعنا على الصيام والقيام، وتقبل منا يا رحيم يا رحمن. اللهم لا تفرق جمعنا إلا بذنب مغفور، وعمل مقبول، وسعي مشكور، وتجارة لن تبور، برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا